القبلتين يا ثالث الحرمين يا أولى القبلتين يا ثالث الحرمين ستبقى قبلتنا الأولى والأقصى المبارك حولك. تبقى قبلتنا الأولى والأقصى المبارك حولك. وستبقى لينا الدولة العربية العربية فلسطين العربية فلسطين. شهدانا قوافل وعزمنا جبال لا تركع لسافل لنهاب اعتقال. شهدانا قوافل. ازيك يا شريف عامل ايه؟ وقاعد كده ليه؟ شايفك زعلان وبعدين ايه الدخل في ايدك ده؟ المفتاح تدولي جدتي وصفتني بقى اتركه لحد ما اموت وهسلمه لولادي. بعد بعد ساعة ترجع لبيتها في فلسطين. ايه ده؟ يعني انتوا ليكوا بيت في فلسطين؟ ايوه. احكيلي حكايتكم يا شريف، انا كمان كمسلم عربي ومصري حزين على القدس والمسجد الاقصى اللي ذكر في القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل بالكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم. وكما كان نفر الرسول صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وصلى في ركعتين إمام بجميع الرسل والأنبياء ثم عادت بالبراق إلى السماء. وهذا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم عن القدس الشريف. عن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: قلت يا رسول الله افتنا في بيت المقدس. قال: أرض المحشرة والمنشرة أتوها فصلوا فيها فإن الصلاة فيها كألف صلاة غيرها. عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى بقعة من الجنة فلينظر إلى بيت المقدس. واحنا كمان كلنا كمسلمين لينا حق في القدس. جميعنا يعرف أن القدس هي المدينة التي بارك الله فيها وفيما حولها فيدها نصر رسول الله وأولى القبلتين وثالث الحرمين. وتم فتح القدس الشريف على يد المسلمين وزارها الخليفة عمر بن الخطاب وآمن أهلها على أنفسهم وشعائرهم وانتشر الإسلام فيها. وحررها صلاح الدين الأيوبي من الصليبيين في معركتهم الشهيرة معركة حطين عام 583 هجري. شكر شعوركم الطيب كمصريين. أحكي لكم حكايتي وراها حكايتي عن فلسطينية كنت عايشين زمان في بيت حلول في مدينتنا الجميلة بيزرع فيها هي الزيتون وعايشين في سعادة وأمان. فطلعت من
أيام سنة عام 1948 كان اليهود من كل دول العالم يحكوا إنهم بدهم فلسطين تصير إليهم، وصاروا يجمعوا حالهم في كل دول العالم عشان يجوا فلسطين. وإيه خلاهم يسيبوا بلادهم ويجوا يعيشوا في فلسطين؟ وعد لا يملك ومن لا يستحق، وعد بلفور والإنجليز ليهم عشان يتخلصوا من اليهود ويمشوا من أوروبا، وجم على بيوتنا وصاروا يقتلوا فينا الشباب والشيوخ وحتى الأطفال لحد ما هجروا الناس من بيوتهم. وجدي حكى لعيلتي اطلعوا بس شوي من المدينة لحد ما يوقف القتل، والقتل سكرنا بيتنا بالمفتاح شوي ونرجع نجري بالمدينة ودافع عنها، ولكن من يومها ما رجع أبدا، وأخذ مدن كتير من فلسطين عام 48 وسميناها أرض 48. وجت في 1967 وحارب العرب وفلسطين ونهزم العرب في هذه الحرب واستشهد كتير وكده. وجدي وأعمامي واحتلوا اليهود بقية فلسطين ومنعوا أي حد من برا يدخل، ولكن النصارى ما خلصوا. لا ينبغي للمؤمن أن يقطع حقه أو يفرط فيه متعمدا، ومن لا يدافع عن حقه في هذه الحياة لا يستحق أن تكون له حياة. فلسطين ليست مجرد وطن، بل هي هوية وقضية نعيش لأجلها، ونحلم باليوم الذي ستعود فيه حرة مستقلة يرفرف علمها عاليا. القدس عروس الأحلام وأميرة أرض الإسلام، قسما سنحررها وتعود بأمن وسلام. قدسي يا أرض الإسراء إني أفديك بدمائي، أقصانا قبلتنا الأولى أحرقه حقد الأعداء. القدس تنادي يا عمر، الأقصى داهمه الخطر، والغاصب دنس حرمته، وحماتي قتلوا أو أسروا. أسيرة فيها وقيامة، زيتون سلام وحمامة، إنجيل قرآن يتلى ومشاعر مجد وكرامة. سنحرر أرضك يا حطين، نضم صلاح الدين، وأسود تسأر زاحفة والويل لجيش المحتلين. فلسطين هي القلب النابض للأمة العربية، لن نتخلى ولن ندرك أرضها ولن نتخلى عنها. كان معكم من طراء حسين حنفي وشريف أحمد الرفاعي، الإذاعة من إعداد الأستاذة كريمة زيدان، بالتعاون مع مسؤول الصحافة والإعلام الأستاذة أمنية أنور.